السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا الأفاضل على قناة ميديا أونلاين. السعال الديكي من الأمراض الشائعة التي تصيب الجهاز التنفسي وتسبب السعال المستمر والتعب والإرهاق الشديد، حيث يسببها نوع من البكتيريا، وفي بعض الأحيان يكون السعال الديكي ناتج عن الإصابة بنزلات البرد والأنفلونزا، مما يتطور الأمر إلى الإصابة بالسعال الديكي المزمن. هناك بعض العلامات التي تظهر على المريض وتدل على إصابته بالسعال الديكي: الإصابة برشح شديد مع عدم القدرة على التنفس، احتقان والتهاب الأنف، احمرار شديد في العين، ارتفاع في درجة حرارة الجسم، سعال مستمر ومزمن، ألم في العضلات والمفاصل. تزداد الأعراض مع مرور الوقت، مما يسبب الغثيان الشديد والشعور بالتعب والإرهاق وعدم القدرة على الحركة والتنفس. وفي حالة الإصابة بالسعال الديكي ينصح بالمتابعة الدورية مع الطبيب لإجراء الفحوصات وتناول الأدوية في المواعيد المحددة، مع اتباع بعض النصائح التي تساعد في العلاج. ينصح مرضى السعال الديكي بالتزام الراحة والاسترخاء وعدم بذل مجهود حتى لا يزداد السعال والألم. الإكثار من تناول السوائل الدافئة كاليانسون والنعناع والزنجبيل، لأن هذه الأعشاب تحتوي على العديد من العناصر والفيتامينات التي تعزز صحة الجهاز المناعي وتحد من خطر الإصابة بالفيروسات والعدوى. أثبتت بعض الدراسات والأبحاث أن تناول شوربة الدجاج تعزز صحة الجهاز المناعي وتعالج نزلات البرد والأنفلونزا والسعال الديكي، حيث إنها تحتوي على نسبة كبيرة من الخصائص التي تعزز صحة الجسم. الإكثار من تناول الخضروات والفواكه الغنية بالفيتامينات والعناصر الغذائية التي تحافظ على صحة الجسم وتساعد في علاج نزلات البرد والأنفلونزا. الاهتمام بالنظافة الشخصية وخصوصا غسل اليدين بالمياه والمواد المطهرة، وذلك للقضاء على الفيروسات والعدوى. ينصح بعدم الخروج في الهواء الشديد، وإذا كان الأمر ضروري لابد من وضع كمامة على الفم وتجنب التواجد في الأماكن المزدحمة التي تنتشر فيها الفيروسات والعدوى. في النهاية بتمنى أن الفيديو يكون عجب حضراتكم، وأتمنى تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.